شيخ مصطفى، السيد مصطفى من إيران. مرحبا بك سيد. سلمكم الله إن شاء الله. يا سيد، يعني ماذا استفادت الأمة من غيبة الإمام المهدي 1200 عام؟ تفضل أعد. ماذا استفادت الأمة من غيبة الإمام المهدي 1200 عام؟ استفادة. طب ما هي مهمة الإمام المهدي في عصر الغيبة؟ الآن أنا معذور في الجواب. الله المستعان. طيب ما هي الناس ترجع إلى من في عصر الغيبة؟ إلى العلماء. إذا أنت تنقد بهذا استدلالكم بحديث كتاب الله وعترتي، لأن إذا رجعنا إلى العلماء إذا أين العترة؟ فلا يصلح التمسك بالعترة، لأننا الآن لا يوجد عترة، فنرجع إلى العلماء. نعم. نسأل الله، بما أنك تائه هكذا، نسأل الله أن يهديك إلى مذهب أهل السنة. كل أمين إن شاء الله إن شاء الله. آمين.